قيمتك بذاتك، قيمتك بذاتك. لا تجعل قيمتك معلقة بغيرك، إن نظر إليك ارتفعت، وإن أهملك وضعت. لا تجعل قيمتك معلقة بمدير أو فلان أو فلانة، اجعل قيمتك من ذاتك، فإن أكثر الناس عزاً هو من يقوم بإعزاز نفسه، وأكثر الناس رفعة هو ذاك الذي يرقى بنفسه، فلا يجعل منطاد العز بأناس. أعظم قيمة لذاتك هو وجودك، هو حينما أنت ترى نفسك من الداخل. إن كنت مهمشاً تقم بالترميم، وإن كنت مكسوراً تقم بالتجبير. هنا أنت تجد نفسك، إياك ثم إياك أن تنحدر لواد يجعلك ذليلاً، فكل مبذول مذلول. عز نفسك تجدها.